راك داير عساس ولا عمي مرة؟ راك داير عساس ولا؟ شرا كلب، شرا كلب. هذا عساس شرا ولا؟ كلب خوها. قول عمي، ها شو قال لي عمي مرة؟ لا لا. آه. صايم، قول عمي مرة. هذه هي. شوف. نقدموا له. السلام عليكم، كي راكم خاوتنا؟ كما الشيخ عبد الهادي، كي راك جمال؟ لاباس؟ سي عمر، اهلا اهلا اهلا، نحبوا راسك عمي عمر. عاودي خمسة خمسة خمس برك، شوف. شوف، بحثوا لك، شوف باطا كاطو، هذه زياره، هذه تاع بخيره، بعثها لك مول العرس. زيارة هذه هاي. طاني، لا لا، هاي المية مش ذيك هي. شوف عمي عمر، شوف طاني 100، قال لي قول له يدعينا ربي، قلت له انا نعطيها له يديرها في الجيب وما يدعي لك. صور كاطو كذا. قول اسمع، قلت له لا 100، قلت له 100 يدعو بها ربي. ما ناكلوش. قول عمي عمر، عمي مرة، عمي مرة، شو عمي مرة، قلت له، قال لي 100، قل له يدعي بها بجاه دم الخير، قلت له بجاه دم الخير، بجاه دم ما هذيك مليون. يدير 4 ملايين، يقول له. قلت له هذيك 4 ملايين. شكون هو هذا اللي يعطيك المياه؟ هذا ولد عمتي، هذا رمزي بخيره هذا. هذا ربي، وين يشكر ربي هذا؟ ربي يهنيه. ولاد عم، يوم ما تدعيلوش 100، قلت له زيد عليها. خلينا وين يشكر. هو الا راه يسمع في الفيديو، لا يزيد عليها. يشكر ربي هذا. يسكن في سيدي راشد. سيدي راشد، هذا رمزي. صوروا باللي راه ياكل في الكاطو. النخوة كيف؟ نكوى بخيره. النخوة بخير، هذا رمزي تاع سيدي راشد، النخوة بخيرة، نشكروه شكر مزدين والأمانة وصلتنا يا أخي رقد مهني. الله يبارك. الله ربي يطول يهنيه. عمرك والله يطول كاع وليد بن راشد، ومنهم الحطاطبة يعني مسمين. ايوه. مسمين سيدي راشد وقبر الرومية ما نساوهاش، تاريخ عندنا في الجزائر، ونشكر كاع الجزائريين داخل الوطن وخارج ولدي 100 تدعي بها كاع هكا بركة عمي عمر، عطاك مليون ول. نطلب الله ان شاء الله، والله يعطيهم ما يتمنى دنيا واخره، وشكر الله واحد. هاي صح.